السلام عليكم. في البداية الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم غنقدم لكم واحد الكيكة ديال الطبقات كتجي شهية وكتوجد بسرعة. كنحتاجو فيها 3 البيضات كبار او جوج صغار، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر الخشن سنيده، كاس ديال الحليب، جوج خمارات baking powder 16 غرام، واحد الخماره الزا للنكهه، وواحد ال sachet ديال الكاكاو او معلقه كبيرة ديال الكاكاو. هادو هما المكونات مع جوج كيسان ديال الدقيق او 200 غرام ديال الدقيق. غنديروا الطبقة، غنقسموا الخليط ديالنا على جوج، وغادي نديروا النصف فيه معلقه كبيرة ديال الكاكاو والنصف الاخر نخليوه ابيض حتى كطيب الكيكه ديالنا الكحله. عاد نوضعوا فيها الطبق الابيض، ومن بعد عاد نديرو واحد ال glaçage ديال الشوكولا.